صاحبي مقصر وياك، قلت لك هاي بيتك والخللنا، بس اردفت حما غزرت بيك، اخاف ان ما يصخل من عدها كنه. ترى الخبز الكلتها مو من السوق، من ايد الوالد، من ايد الوالدة تنقط محنة. ورد البيه خلى صاحبي يخون، وانا حاكي له قد من صحبته، واقول له ترى اللي ينباع مرتين صعب يتحصل الماء على قصته. يا بنت حوا ترى ابن ادم صلف حيل، اللي يغدر صاحبه تخوف عشرته، اللي دنفت نفسه على لقمة صاحبه يصير مثل ذاك اللي دنت نفسه على بته. ولو خلينا اقول لك سالفة وروح، اخاف يقول لي واحد ما نصحته، ترى المستخدم يقل سعره بالسوق، بس لافت الزايد من اخذته. بس لا لا فت الزايد من اخذته.